اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. النهارده في الفيديو ده هنتعلم طريقه كويسه جدا اللي احنا نشغل كاميرا الموبايل ككاميرا ويب على جهاز الكمبيوتر بطريقه بسيطه جدا، وهي عباره يعني بكل اختصار بتثبت برنامج على جهاز الكمبيوتر وبتثبت برنامج كمان على الموبايل بتاعك، وبعد كده بتقدر تستخدم كاميرا موبايل ككاميرا ويب تستخدمها في البرامج بتاعه الاجتماعات ميتنج زي زوم كده مثلا، او برامج الفيديو شات زي سكايب مثلا. وتقدر كمان تستخدم كاميرا موبايل في ان انت تصنع محتوى على الانترنت. فيديو النهارده جميل وممتع جدا، يا ريت تكملوه للنهايه. خليكم معايا بعد الفاصل. اهلا وسهلا بكم مره تانية. انا اسمي محمد غراب ودي القناه بتاعتي. لو انت بتتفرج عليا اول مره ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس التنبيهات للكل. زي ما قلت لكم في مقدمه الفيديو، النهارده هنتعلم ازاي نستخدم الكاميرا بتاعه الموبايل اللي احنا نشغلها ككاميرا ويب ونستخدمها على جهاز الكمبيوتر في اللي احنا نعمل فيديو شات او اجتماعات عن طريق الفيديو، زي يعني باستخدام الكاميرا دي على برنامج زوم او برنامج سكايب، او ان احنا نستخدم كاميرا موبايل في اللي احنا نصنع محتوى ونسجل من خلال الكمبيوتر. كل اللي احنا هنحتاجه هو كمبيوتر او لابتوب شغال بنظام ويندوز، وهنسطب عليه برنامج اسمه اي في كام. كل لينكات تحميل البرامج طبعا موجوده في صندوق الوصف. وطبعا هنحتاج موبايل بيشتغل بنظام اندرويد او ايفون تشتغل بنظام اي او اس، وهنحتاج كيبل يو اس بي. طبعا استخدام كاميرا الموبايل على الكمبيوتر من خلال الكيبل اليو اس بي بيكون مستقر اكتر ومفيش تاخير بينه وبين اللي بيتعرض على الكاميرا، يعني في وقت كده بيبقى ايه يعني ريل تايم كده، اللي هو بيتم عرض الفيديو اللي انت بتسجله، وفي نفس الوقت اللي هو الوقت الحقيقي ما بيبقاش فيه ديلي او فيه يعني تاخير. ولذلك انا بنصح ان احنا نستخدم طريقه الكونكشن بالبرنامج من خلال كيبل اليو اس بي، مش من خلال الواي فاي، وده اللي احنا هنشرحه ان شاء الله في الفيديو ده. طبعا اكتر حاجه بتميز البرنامج اللي انت بتقدر تسجل فيديو من كاميرا الموبايل بتاعتك من اول جوده 360 بي لحد 4K طبعا مرورا ب 1080 بي. طيب حد هيسالني يقول لي انت ليه هتستخدم كيبل اليو اس بي مش هتستخدم الواي فاي؟ طبعا كيبل اليو اس بي هيبقى يعني في ميزه كمان، اللي هو هيبقى موصل التليفون بتاعك على الشاحن بشكل مستمر، علشان لو انت هتعمل مكالمات فيديو طويله فالجهاز بتاعك او الموبايل بتاعك ما يفقدش الشحن بسهوله. وكمان استخدام الواي فاي يعني بيسبب يعني بطء شويه في سرعه الانترنت، وبالتالي بيأثر على جوده الفيديو اللي هو بيوصل للناس او للاطراف التانية اللي انت بتتكلم معاهم. طبعا احنا علشان نشغل الموبايل ككاميرا هنحتاج نعمل حاجه على الموبايل ونعمل حاجه على جهاز الكمبيوتر. اول حاجه هنعملها على الموبايل، هنجيب الموبايل. انا مثلا هستخدم موبايل شغال بنظام اندرويد، فهنروح للاعدادات وبعد كده بنروح على اباوت فون. المفروض ان اي تليفون اندرويد بيكون في حاجه اسمها بيلد نمبر، بس بالنسبه لاجهزه شاومي هنا بيكون مكانها مكتوب اللي هو مي يو اي فيرجن. طيب البيلد نمبر او المي يو اي فيرجن ده عشان عايزين نشغل حاجه اسمها ديفلوبر اوبشنز نفتحها او نفعلها على التليفون، فهنضغط عليها 5 مرات زي ما انتم شايفين كده. كل ما بنضغط اكتر في يعني فاضل مرتين ضغطتين بس كده، قال لي ايه يو ار ناو ديفلوبر، كده تم فتح الاعدادات بتاعه الديفلوبر اوبشنز. طيب هنرجع مره تانية لقائمه الاعدادات الاساسيه بتاعه التليفون، هننزل تحت شويه. المفروض في معظم الاجهزه بتاعت اندرويد هتلاقي الديفلوبر اوبشنز دي اخر اختيار او الاختيار اللي قبل الاخير تحت، لكن بالنسبه لاجهزه شاومي بيكون في حاجه هنا اسمها اديشنال سيتنجز، بنضغط عليها. جوه منها بنلاقي حاجه اسمها ديفلوبر اوبشنز زي ما انتم شايفين كده، بنضغط عليها. وبعد كده هنحتاج اللي احنا نفعل حاجه اسمها يو اس بي ديباجنج مود. هننزل تحت شويه كده هنلاقي حاجه اسمها يو اس بي ديباجنج زي ما انتم شايفين، هنفعلها بالطريقه ديت وبعد كده بنضغط على اوكي. الخطوه اللي بعد كده هنحتاج نسطب برنامج اي في كام على الموبايل. طبعا البرنامج متوفر لنظام اندرويد ومتوفر لنظام ايفون، وطبعا هنبحث عن برنامج اسمه اي في كام. هو ده برنامج زي ما انتم شايفين اسمه اي في كام ويب كام. بعد كده نضغط على انستول. البرنامج بياخد وقت بسيط على ما بيتحمل، وبعد ما بتحمل البرنامج بتكون دي الايقونه بتاعته زي ما انت شايفها كده اسمها اي في كام. طيب كده انتهى دور الموبايل لحد دلوقتي. نتنقل على جهاز الكمبيوتر بقى علشان نسطب البرنامج ونبتدي نوصل الموبايل بالكمبيوتر عن طريق الكابل ونستخدمه ككاميرا. تعالوا معايا على الكمبيوتر. طيب احنا كده وصلنا على جهاز الكمبيوتر، برضو ده شكل البرنامج لنظام ويندوز. طبعا لينك التحميل بتاعه موجود في صندوق الوصف. البرنامج حجمه تقريبا يعني في حدود 17 ميجا. هتسطب البرنامج زي اي برنامج عادي، تضغط دبل كليك
تضغط يس. بعد كده بتختار اللغة، وطبعا تثبيت التلقائي اللي هو نيكست نيكست نيكست. وبعد كده بتضغط فينش وتتأكد ان علامة صح هنا شغالة عشان البرنامج يشتغل. طبعا دي بتكون ايقونة البرنامج. بتعمل allow access عشان البرنامج يقدر يعني يعمل access على الويب كام. بعد كده بتضغط على يس لو انت مسطب انتي فيروس يعني وتعارض معاه. طيب دلوقتي البرنامج بيقول ان هو منتظر ان يحصل كونكشن بين جهاز الكمبيوتر وبين الموبايل. فاحنا هنعمل ايه؟ هنجيب جهاز الموبايل زي ما انتم شايفين كده، ونوصل اليو اس بي كيبل زي ما انتم شايفين. بعد كده هتطلع لكم رساله اللي هو السماح لليو اس بي ديباجنج زي ما انتم شايفين، وبتختاروا تاكدوا ان انتم مختارين علامه صح، ان دايما تعملوا الاو لجهاز الكمبيوتر ده. بعد كده بتضغط على اوكي. بعد كده في جهاز الكمبيوتر بتضغط على اوكي، وبعد كده بتفتح البرنامج بتاع اي في كام من خلال الموبايل بتاعك. بعد كده بتضغط على الاو لو انت اول مره تفتحه، الاو تاني مره. بعد كده زي ما انتم شايفين بيتم فتح الكاميرا زي ما انتم شايفين كده. يعني طبعا انا اسف على التراب واللخبطه دي كده. شاشه التليفون او كاميرا التليفون شغاله على جهاز الكمبيوتر. طبعا بالنسبه للتليفون ففي حاجات للتحكم، يعني ممكن تضغط على الزر بتاع تبديل الكاميرا ده ان هو يشغل الكاميرا الاماميه زي ما انتم شايفين. طبعا انا اسف على بشاعه المنظر. بعد كده نرجع للكاميرا الخلفيه تاني. ممكن تعمل فليب ميرور او اللي انت تعكس الكاميرا تبقى زي المرايه كده، تمام. وفي اوبشن هنا كمان بيعمل زي نظام بيوتي كده، او لو انت هتصور وشك يعني بينعم البشره. وهنا لو في فلاش مثلا خلفي او فلاش امامي بتشغله. وعلامه الواي فاي دي لو انت حابب تبدل يعني نقل البيانات، بدل ما هو من خلال الكيبل يبقى من خلال اليو اس بي. طيب انا هبدل الكاميرا الاماميه، فانا اسف على بشاعه المنظر طبعا يعني. طيب دلوقتي انا المفروض هفتح برنامج يكون بيشتغل بالكاميرا. انا مثلا بستخدم برنامج او بي اس في اللي انا بسجل او بعمل سكرين كاست منه، او بعمل ستريمنج للالعاب من خلال برنامج او بي اس، واحيانا بحتاج ان انا اطلع بصورتي. فانا هفتح او بي اس دلوقتي واضيف فيه الكاميرا ونشوف الدنيا هيبقى فيها ايه. طيب ده برنامج او بي اس ستوديو. نفتحه بالطريقه التقليديه. هنعمل اد للسورس بتاع الويب كام، وهنختار فيديو كابتشر ديفايس. بعد كده نضغط على اوكي. هنعمل allow access هنا. طبعا انا عندي الانتي فيروس هو اللي بيسالني ان انت في برنامج ده هيعمل اكسس على الويب كام، فانا يعني هضغط allow access عادي. بعد كده يس. الديفايس هنا زي ما انتم شايفين المفروض ان ده الموبايل بتاعي، يعني المفروض ان ايدي باينه كده هنا. ده الموبايل بتاعي، تمام. هتختار اسم البرنامج من هنا اللي هو الاي في كام، ودي الاعدادات بتاعه الجوده لو انت يعني حابب تختار الريزولوشن معين، واعدادات الصوت زي ما تحب لو انت مش ضايف مصدر صوت تاني في المصادر اللي هنا. بعد كده هتضغط على اوكي. طيب دلوقتي بقى ايه اصبح متاح عندنا اللي انا ممكن يعني وانا بسجل احط الكاميرا بتاعتي كده في التسجيل، وهنا بيكون الخلفيه بتاعت الكمبيوتر او اللعبه اللي انا بلعبها. طيب انا عامل معلش انا كنت قالب يعني التليفون. هو طبعا بيعاب على البرنامج ده حاجه واحده، ان النسخه المجانيه يعني بيكتب اي في كام هنا او بيعمل علامه مائيه. طبعا يعني برنامج سعره رخيص جدا، ممكن يعني تشتروا الترخيص بتاعه في اي وقت. وزي ما احنا استخدمنا من الاعدادات بتاعت برنامج او بي اس اللي احنا ضفنا الكاميرا باسم البرنامج، اصبح ان جهاز الكمبيوتر دلوقتي فيه كاميرا اسمها اي في كام. تقدر من خلال الكاميرا دي اللي انت يعني تختارها ان هي تكون الكاميرا الافتراضيه من خلال برنامج سكايب او برنامج زوم او اي برنامج تاني بيحتاج الويب كام. ولهنا انتهت حلقه النهارده. اتمنى ان هي تكون مفيده. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتبعته لاصحابك اللي ممكن يكونوا مهتمين. وما تنساش اهم حاجه تعمل سبسكرايب في القناه لو انت مش مشترك، وتفعل زر الجرس التنبيهات للكل. شكرا جزيلا مره تانية، اشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.